النهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها vowels. يعني ايه vowels او vowel letters؟ يعني يا شباب الحروف المتحركة. اوكي، انا الفيديوهات دي عاملاها للكبار والاطفال. اوكي، لان معظم الناس بيتلخبطوا شوية في نطق الفاول letters. اوكي، طيب يعني ايه vowel letters اصلا؟ يعني حروف متحركة او حروف العلة. يعني زي ما انا في العربي عندي حاجة اسمها حروف المد او حروف العلة اللي هما الالف والباء والياء، هنا كمان في الانجليش عندنا حاجة اسمها vowel letters او vowels. اوكي، اللي هي الحروف المتحركة. طيب how many vowels do we have؟ عندنا كام vowel بقى letters؟ تعالوا نشوف مع بعض. عندنا we have five vowel letters. We have five vowel letters. ايه هما؟ A I U O E. تاني A I U O E. اوكي، طيب الفايف vowel letters دول كل letter منهم ليه two sounds. اوكي، two sounds انا بنطقه بطريقتين. النهارده هنتكلم عن letter واحد فيهم بس، وهو letter A. طيب كل vowel letters زي ما احنا قلنا كده ليه يا اما short A او long A، وهنتكلم عن ده بالتفصيل. اوكي، يبقى short A او long A. short A يا شباب بتتنطق بالطريقة دي A again A. اوكي، like ايه بقى؟ cat. تمام، cat. ايه كمان؟ you can read it. mat. برافو. man. mad. اوكي، يبقى short A pronounced as in a. لكن long A يا شباب اي حاجة فيها long انا بنطقها زي اسم اللتر. يعني ده letter A يبقى اللونج A بتاعه يبقى اللونج A نطق A. اوكي، طيب قال ان في cases بنطق فيهم A. ازاي؟ لو جالي ال A هو في الوورد آخرها silent E. اوكي، A و silent E. ايه كمان؟ A I ورا بعض AI أو AY. بعد كده AI و silent AI و silent E. تمام، لو في الوورد AI و silent E، أو لقيت AI بس من غير silent E اللي في الآخر. تمام، يبقى تاني A silent E AI و silent E. تمام، طيب زي ايه بقى الكلام ده؟ hail same day eight. اخدين بالكم انا بنطقه ازاي؟ A. اوكي، make say sake rain drain main may fake. اوكي يا شباب، طيب تعالوا نشوف بقى في words كده هيتبين لي الفرق ازاي انطق short A واللونج A. بصوا يا شباب اهو man. بصوا الفرق بقى في النطق. man اهي man. main لما انا زودت لها silent E اهي بقت main. ran rain عشان في AI ورا بعض rain. pan pain can cane. اوكي، الفيديو كان لطيف وخفيف. اوكي، جود باي.